السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في زمن قديم كان هناك شاب اسمه ثامر يعيش مع أمه المريضة في بيت صغير على أطراف المدينة. وفي أحد الأيام اشتد عليها المرض، فذهب ثامر لإحضار الطبيب، فقال له الطبيب أن مرض أمه غريب عليه ولا يعرف له علاجا، ولكنه سيعطيه بعض الأعشاب لتخفف الألم، أما المرض فلم يصادفه قبل ذلك. حزن الشاب حزنا شديدا، فقد كان يحب أمه كثيرا ويخاف عليها، فليس له في الدنيا غيرها. وفي الصباح جاءت لزيارة أمه جارته فاطمة، وسألت ثامر عن حالتها، فقال لها ما أخبره به الطبيب، فاقترحت عليه أن يذهب إلى رجل عجوز له خبرة كبيرة في الأعشاب الطبية ويمكن أن يساعده في هذا الأمر. ركب الشاب حصانه وانطلق مسرعا إلى بيت الرجل العجوز، ولما وصل إليه وجده يجلس تحت شجرة أمام بيته، فنزل الشاب عن حصانه وجلس بجواره، فقال له العجوز ماذا بك يا بني؟ فقص عليه حكايته وأخبره بمرض أمه الذي عجز الأطباء عن علاجه. فقال له العجوز للأسف يا بني، هذا المرض غريب والأعشاب الموجودة عندي لا تصلح له. فبكى الشاب وتملكه اليأس، فوضع العجوز يده على كتفه وقال له لا تبكي يا بني، فهناك مكان واحد يمكن أن تجد فيه علاجك. فنظر إليه الشاب بلهفة وقال له أخبرني أين هو وسأذهب إليه الآن. فقال له العجوز لا تتعجل يا بني، فالمكان بعيد ومحفوف بالمخاطر. فقال له الشاب سأذهب إليه ولو كان في آخر الدنيا. فقال العجوز هذا المكان هو أرض الجن، ويستغرق الوصول إليه أكثر من شهر، ولن تستطيع وحدك الوصول إليهم. أصيب الشاب بالصدمة والذهول، وتملكه الحيرة والتفكير، فلم يستوعب كلام العجوز. فقال العجوز للشاب للأسف يا بني، الجن وحدهم هم من يستطيعون وصف هذه الأمراض الغريبة والوصول إلى علاج لها، وهذا كله بأمر الله، لكنهم على علم وقدرة بأمور يعجز عنها البشر. فقال الشاب ومن سيساعدني في الوصول إليهم؟ قال العجوز هناك أميرة تعيش في قصر بالقرب من أرضهم، وإن وصلت إليها ستساعدك في الوصول، فهي تعلم الكثير عنهم وعن أسرارهم، وقد علمت أنهم يحبونها ويتقربون منها. ووصف العجوز للشاب الطريق وكيف سيصل إلى قصر الأميرة. ودع الشاب العجوز وعاد إلى بيته. عندما وصل إلى البيت وأخبر جارته فاطمة بما حدث، فقالت له وماذا ستفعل؟ قال لها سأذهب وأحضر الدواء. فقالت لكن الأمر صعب جدا وأخاف أن يحدث لك مكروه. فقال لها لا يوجد في الدنيا أصعب من مشاهدتي لأمي تتألم أمام عيني، ولا أستطيع أن أفعل لها شيئا. سأذهب لإحضار الدواء ولو كان الثمن حياتي، فأهون علي أن أموت أفضل من أن أظل عاجزا أمام مرض أمي وألمها. لكن أوصيك أن تظلي بجوارها حتى أعود، ولن أنسى لك فضلك، ولا تخبريها بشيء حتى لا تنزعج علي. أخبريها أني مسافر للعمل وسأعود قريبا. جمع ثامر أمتعته وركب حصانه، وانطلق مسافرا عبر الصحراء مارا بالجبال والوديان والأنهار. وكان يجلس بعض الوقت ليستريح هو وحصانه ويتناولان بعض الطعام، وكان غارقا في أفكاره لا يعلم ماذا يخبئ له القدر، وهل سيستطيع الوصول للدواء أم سينتهي به الأمر بعيدا ولن يعود لأمه. لكن صورة أمه لم تكن تفارقه، وكانت الحافز له ليصل إلى مبتغاه مهما حدث. بعد أيام من السفر تعب الحصان ولم يستطع الركض، ونفد الطعام والشراب، فنزل عن الحصان ومشى بجواره، فقد اقترب من المكان الذي وصفه له العجوز، لكن الجوع والتعب تملكا منه هو وحصانه. وبينما هو على هذه الحالة نظر بعيدا وقد اقترب الليل، فوجد أنوارا تلمع من بعيد، فسحب حصانه وتمالك نفسه وذهب ناحية الضوء. وعندما وصل
رأى قلعة فائقة الجمال لم يرى مثلها قط. اتجه ثامر نحو القلعة لعله يحصل على طعام وماء لفرسه. توجه ناحية الإسطبل وقام بوضع الطعام والماء لحصانه، وعندما اطمأن عليه دخل القصر وأخذ يتجول بممراته بحثا عن أي أحد. فمر على غرفة بها طاولة كبيرة للغاية تضم أشهى أنواع الطعام والشراب، ونظرا لشدة جوعه لم يتمكن من السيطرة على نفسه من شدة الجوع، وجلس لتناول الطعام ولم يرى أحدا ليستأذن منه، فجلس على الطاولة وشرع في تناول ما لذ وطاب. أكل حتى امتلأ وشرب حتى ارتوى. وبعد أن انتهى من تناول الطعام وجد امرأة عجوز قبيحة المنظر وشكلها مخيف تقف أمامه، فأصابه الذهول، فقالت له: لا تخف، أنا أميرة هذا القصر، وقد سحرني نفر من الجن لرفض الزواج منهم، وأنا فتاة جميلة وهذا ليس شكلي، وأريد أن أطلب منك طلب. فقال لها: ماذا تريدين؟ قالت له: أريدك أن تبيت معي في القصر هذه الليلة. فرفض الشاب وقال لها: لا أستطيع، فلست مطمئن لك ولا لهذا المكان. فقالت له: لا تخف، لن يؤذيك أحد، تعال معي. اصطحبته إلى غرفتها الفاخرة، وكان بها صورة لفتاة جميلة، وقالت له: هذه صورتي. فقال لها: إنها فتاة جميلة للغاية. وسألها: هل أنت الأميرة التي تسكن بالقرب من أرض الجن؟ فقالت: نعم أنا. فقال لها: لقد جئت لأبحث عنك من بلاد بعيدة، فأمي أصابها مرض غريب ولا يوجد لها علاج إلا في أرض الجن، وجئت إليك لتساعديني. فقالت له: سأساعدك، ولكن ينبغي عليك أن تبيت معي هذه الليلة، فالسحر الذي أصابني لا ينفك إلا بمبيت شاب معي ليلة كاملة. فوافق الشاب وزال الخوف عنه، وبات معها في القصر هذه الليلة. وفي الصباح وعندما استيقظ من نومه وجد الأميرة وقد انفكت لعنتها وزال عنها السحر، وظهرت أجمل من الصورة كثيرا، وقالت للشاب: أشكرك على مبيتك معي ومساعدتك لي. فقال لها الشاب: أريد الدواء لأمي، أرجوك ساعديني كما ساعدتك. فقالت له: سأدلك على طريق الوصول إلى أمير الجان، ولكن لن أذهب معك، فهو من سحرني لهذه الصورة القبيحة لرفض الزواج منه. فقال لها: وهل سيعطيني ما أريد؟ فقالت: لست متأكدة، ولكن ينبغي عليك المحاولة ثم نفكر بعد ذلك. وصفت الأميرة للشاب الطريق وقالت له: سأرسل معك أحد رجالي وسينتظرك بعيدا، وإن حدث لك مكروه لن أتركك، وسوف أحضر لإنقاذك على الفور. ركب ثامر حصانه وذهب معه حارس الأميرة، وسارا معا في الصحراء حتى وصلا إلى جبل عالي. فقال له الحارس: سأنتظرك هنا وسأراقبك من بعيد. فهم يجلسون خلف هذا الجبل. تحرك ثامر وحده حتى عبر الجبل، وشاهد ثلاثة يجلسون بعيدا، ولما اقترب منهم وجد شكلهم مخيفا، ووجد قدرا به حساء يغلي ولا يوجد تحته نارا، ووجدهم يلعبون ويضحكون، فاقترب منهم وهو خائف. ولما وصل إليهم قال أحدهم للآخر: من هذا الرجل؟ يبدو أنه غريبا. فقام الأمير واقترب منه وشم رائحته ونظر إليه بغضب وقال له: هل أنت من بات عند الأميرة بالأمس؟ انصدم الشاب من كلامه وقال له: لا، لست أنا. فضحك الجني بسخرية وقال له: هل صور لك عقلك أنك تستطيع أن تخفي شيئا علينا؟ لقد سحرت الأميرة منذ زمن ولم يجرؤ أحد أن يقترب منها. هل أنت الشجاع الذي أنقذ الأميرة؟ ارتعش الشاب وظهر عليه الخوف الشديد، فقال الأمير لمن معه: ماذا أفعل به؟ هل أقتله؟ فقال أحدهم: يكفينا أن نلقي عليه لعنة تجعله ينام نصف عام، وهذه مدة تكفي لكي نتخلص من الأميرة ومن معها. فقال الأمير: نعم، هذا يكفي. ثم استدار ناحية الشاب الذي تملكه الرعب والخوف، ورفع يده ونظر إلى عيني الشاب بقوة،
فسقط الشاب على الأرض وغط في نوم عميق. شاهد الحارس ما حدث من خلف الجبل، فأسرع عائدا إلى الأميرة وأخبرها بما حدث، فحزنت على الشاب وأحست بالذنب، فقد كانت هي السبب فيما حدث له. فجمعت جنودها وانتظرت حتى اقترب الليل، وذهبت إلى الشاب فوجدته نائما لا يتحرك، وقد غادر الجن المكان، فأمرت جنودها بحمله والعودة به إلى القصر. حاولت الأميرة بشتى الطرق أن توقظه من نومه فلم يستيقظ. وفي الصباح ذهبت الأميرة إلى أمير الجن وسألته عما فعله بالشاب، فقال لها: لقد ألقيت عليه تعويذة تجعله ينام نصف عام لكي يكون عبرة لمن يحاول الاقتراب منك، ولن يستطيع أحد أن يوقظه قبل هذه المدة. فترجته الأميرة أن يوقظه، فليس له ذنب، وقد جاء من أجل البحث عن دواء لأمه، وأنا من جعلته يبيت معي. فقال لها: أعيده بشرط أن تقبلي الزواج مني. فقالت له: سأفعل، لكن بعد أن توقظه من نومه. فذهب الجني إلى الشاب وأيقظه من نومه، ثم اصطحبه من يده إلى خارج القصر ورفع يديه، فقامت رياح عاصفة، فأمر الريح أن تحمله إلى أرض بعيدة حتى لا يعود مرة أخرى. وبالفعل في لحظة واحدة اختفى الشاب من أمامهم. صاحت الأميرة: ماذا فعلت؟ وصرخت في وجه الجني، فقال لها: لقد أرسلته إلى مملكة عظيمة من ممالك الجن، وهناك يستطيع أن يبحث عن دواء لأمه ولا يعود إلى هنا مرة أخرى. غضبت الأميرة من الجني وتركته ودخلت قصرها. أما ثامر فوجد نفسه في أرض غريبة على شاطئ بحر لون مائه أحمر، فتعجب ثامر من المكان، وظل يمشي ليبحث عن أي أحد في هذا المكان، فشاهد كوخا من بعيد، فأسرع ناحيته ودخل، فوجد امرأة عجوزا تجلس داخل الكوخ، فطلب منها طعاما، فقد تملكه الجوع والعطش، فليس معه أي شيء، فقالت له: اجلس، فجلس. فصفقت العجوز بكلتا يديها، فإذا بطاولة عليها أشهى الطعام تظهر أمام ثامر، فاندهش مما حدث وقال لها: هل أنت جنية؟ قالت له: بل أكثر من ذلك، ولكن تناول طعامك أولا. فأكل ثامر حتى شبع وشرب حتى ارتوى، ولما انتهى من طعامه صفقت العجوز مرة أخرى، فاختفى الطعام كأنه لم يكن. وسألته العجوز: من أنت؟ وما الذي جاء بك إلى هذا المكان؟ فقص عليها حكايته كاملة. فابتسمت له العجوز وقالت له: أنا معجبة بك كثيرا، وسوف أحضر لك الدواء الذي تريده، فحبك لأمك وبرك بها جعلني أقدرك وأحترمك، ورحلتك القاسية للبحث عن دواء لها جعلني أتعاطف معك، فأنت تستحق كل الخير. انتظر وسوف أحضر لك الدواء. أحضرت العجوز بعضا من الأعشاب وأعطتها للشاب وقالت له: هذه الأعشاب نادرة الوجود وتشفي من جميع الأمراض الغريبة بإذن الله، ولكن أخبرني كيف ستعود؟ فقال لها: لا أعرف أين نحن وكيف سأعود. قالت له أن هذه الأرض بعيدة جدا وسوف تستغرق سنوات للعودة إلى أرضك. فقال لها: وماذا سأفعل؟ قالت: تعال معي. وخرجت معه من الكوخ وقالت: أسلك هذا الطريق وسوف تجد بيتا ل3 أولاد، أبوهم مات من أيام وكان كبير سحرة الجن، اذهب إليهم واستخدم عقلك، فقد ترك لهم أبوهم بساط سحري وقبعة وحذاء سحري، لو استطعت أن تحصل على البساط سيطير بك إلى أي مكان في لحظات. فشكرها ثامر على ما صنعته معه، وأخذ الأعشاب ورحل. ولما وصل إلى البيت وجد الفتيان ال3 يتصارعون، وكل واحد منهم يمسك بأحد الأشياء ال3 التي أخبرته بها العجوز، فتقدم ناحيتهم وقال لهم: ماذا بكم؟ لماذا تتعاركون؟ فقال له أحدهم: إن أبوهما مات من أيام قلائل وترك لهم هذه الأشياء.
وكل واحد منهم لا يرضى بما معه ويريد ما في يد أخيه. فنظر حوله لعله يجد شيئا يكون حلا، فوجد شجرة لجوز الهند بعيدا، فقال لهم: عندي حل، هل تشاهدون هذه الشجرة؟ قالوا: نعم. فقال لهم: ستتسابقون فيما بينكم، ومن يصل إلى هذه الشجرة أولا يأخذ البساط، ومن يصل ثانيا يختار ما تبقى من القبعة والحذاء، أما الأخير فعليه أن يقبل بآخر شيء. فوافقوا على هذا الحل واستعدوا للركض. وعندما انطلقوا بالجري وقبل أن يصلوا للشجرة، أخذ ثامر البساط وركب عليه وأمره بالطيران بسرعة، وأخذ معه القبعة والحذاء، ثم طار البساط عاليا، وأمره ثامر أن يذهب به إلى قصر الأميرة لينقذها من الجني ويأخذها معه إلى أرضه. وبالفعل وصل الشاب إلى قصر الأميرة، ووجد حراس من الجن يقفون على بابها، فارتدى القبعة السحرية وأمسك بالحذاء، فاختفى ودخل القصر. فوجد الأميرة تجلس على سريرها تبكي، فخلع القبعة وظهر أمامها، فذهلت عندما رأته وفرحت كثيرا، وقالت: كيف وصلت إلي؟ فقال لها: لا يوجد وقت، هيا بنا نهرب من هنا. فألبسها الحذاء السحري فاختفت، ولبس القبعة وخرجا معا دون أن يشعر بهم أحد، وركب البساط وطار بعيدا. فسألها ثامر ماذا حدث، فقالت: لقد وعدت الجني أن أتزوجه، وأمهلني 3 أيام لأتجهز، وكان هذا اليوم الأخير، والحمد لله أنك وصلت في الوقت المناسب. وصل ثامر إلى بيته ودخل على أمه المريضة وقبل يدها، واعتذر لها عن غيابه، فقالت له: أين كنت يا بني؟ كيف تتركني كل هذا الوقت؟ فقال لها: لقد أحضرت لك الدواء. فأجلسها وأعطاها الدواء ونامت، وعندما استيقظت وجدت نفسها تقف على قدميها، وقد عادت لها صحتها وشفيت من مرضها. فاحتضنت ابنها وهي تبكي وقالت: الحمد لله، لقد عادت لي صحتي يا ولدي. فقال لها: عليك أن تشكري هذه الأميرة، فهي من ساعدتني في الوصول إلى الدواء، وسوف أتزوجها وستعيش معنا هنا. فرحت الأم كثيرا وعانقت الأميرة، وقالت لها: من اليوم أنت مثل ابنتي. وبعد أيام تزوج ثامر بالأميرة، وعاشت معه في بيته في سعادة وهناء. وفي أحد الأيام جلس ثامر مع زوجته تحت شجرة أمام البيت، فقالت له: هل فكرت يوما في الفتيان ال3 الذين أخذت منهم بساطهم؟ فنظر إليها طويلا كأن شيئا انكسر في قلبه، وقال لها: لقد كنت مضطرا، ولكن هذا الأمر يؤلمني كثيرا، فلقد خدعتهم ولست فخورا بذلك. هزت الأميرة رأسها ونظرت إلى السماء وقالت: من يأخذ حق غيره يأتيه اليوم الذي يدفع فيه الثمن، يجب أن تعيد لهم ما أخذته. فقال لها: نعم، أنا أفكر في ذلك، وأعدك أني سأعيده لهم. في نفس الوقت كان الفتيان ال3 يجلسون أمام بيت أبيهم، وهم يصرخون في وجه بعضهم، وكل واحد منهم يتهم الآخر أنه السبب في ضياع تركة أبيهم. وقال الأخ الكبير: لولا طمعنا واختلافنا معا لما خدعنا هذا الشاب. فقال صغيرهم: لن نظل هكذا مكتوفي الأيدي، هيا بنا نتتبع أثره حتى نعرف من أين أتى. فقام الفتيان وذهبوا معا ليتتبعوا أثر أقدامه في الرمال، حتى وصلوا إلى كوخ المرأة العجوز، وطرقوا الباب ففتحت لهم، فسألوها عن الشاب. فتوترت العجوز، فقد كانت تعلم بالقصة، فقالت لهم أنها لا تعرفه، فهو عابر سبيل كان يطلب طعاما وشراب، لكنها لا تعرف شيئا عن مكانه. فعاد الفتيان وقد تملكهم اليأس. أما الجني بعدما علم بهروب الأميرة ازداد غضبه من الشاب الذي ساعدها على الهرب، وتعجب كيف عاد من أرض الجن البعيدة، وكيف دخل إلى الأميرة وسط الحراسة الشديدة على القصر، وقال لمن معه: سأجعل حياتهم عذابا، وسوف أنتقم منهم أشد انتقام،
وسوف أعيدها إلى القصر قبل طلوع الصباح. وفي الليل في بيت ثامر بدأت أشياء غريبة تحدث. النوافذ تفتح وتغلق من تلقاء نفسها، وأصوات غريبة تسمع داخل البيت. استيقظت الأميرة مفزوعة من نومها وصاحت على ثامر: هناك أشياء غريبة تحدث في البيت، وأشعر بهالة سوداء تقترب منا، أنا أعرفها جيدا. نهض ثامر على الفور. ماذا تعنين؟ همست الأميرة: إنه أمير الجن، لقد عاد. وقف ثامر وقد تملكه الخوف، فقد سمع وشاهد بنفسه ما يحدث، فأسرع وأمسك سيفه، وأدرك أن الخطر قد اقترب. ثم نظر إلى زوجته فوجدها ترتعش وقد تجمدت أطرافها. ثم سمع صوتا كالرعد من خلف البيت: أيها البشري، هل تظن أن هروبك مني سيستمر؟ هل تظن أن سرقة الأميرة ستبقى بلا عقاب؟ خرج ثامر فرأى أمير الجن واقفا بجوار شجرة طويل القامة، عيناه تشع بنار غاضبة. وقف ثامر رغم خوفه وقال: ابتعد عنها، لن تأخذ الأميرة مرة أخرى. ضحك الجني بصوت يخترق العظام وقال: لم آت من أجل الكلام، بل من أجل الانتقام. رفع ذراعه وخرجت من الأرض ظلال سوداء كأنها أمواج تتحرك في دوامة، وهاجمت ثامر وقيدته كما لو كانت سلاسل حية. صرخ ثامر وهو يتخبط، لكن قوته قد انهارت. خرجت الأميرة من البيت مسرعة نحو زوجها، وقالت للجني: أرجوك توقف ودع ثامر. تقدم الجني نحوها وأمسك بيدها بقسوة وقال: هذه المرة لن تهربي مني. وقبل أن تصرخ اختفت هي والجني وسط دوامة سوداء، وسقط ثامر على الأرض وهو يشاهد زوجته تسحب من بين يديه، وهو عاجز عن فعل أي شيء. وفي الصباح ذهب ثامر إلى أمه وقص عليها ما حدث، وهو يبكي على فراق زوجته وضياعها منه وهو عاجز. وضعت الأم يدها على كتف ابنها وقالت له: لا تبكي يا بني، فكل شيء يمكن أن يعود، لكن أولا ينبغي عليك أن تعيد الحقوق لأصحابها حتى يعود لك حقك. ابدأ طريقك بإرجاع ما أخذته من الفتيان الثلاثة، ومن هذا الطريق سوف تفتح لك أبواب جديدة تساعدك على الوصول لزوجتك وإنقاذها من الجني، وتخلص من ذنوبك يا بني، واقترب من الله، فهو وحده من يستطيع حمايتك من هذه الشرور. شعر ثامر بالندم وقال لأمه: لن أذهب لإنقاذ زوجتي قبل أن أعيد ما أخذته من الفتيان. ذهب ثامر وأحضر البساط السحري وركب عليه، وأخذ معه القبعة والحذاء، وأمر البساط أن يذهب به إلى أرض الفتيان. طار البساط عاليا في السماء وانطلق مسرعا نحو أرض الجن، وفي وقت قصير وصل ثامر إلى بيت الفتيان الثلاثة، وكانوا جالسين أمام بيتهم. فنزل من على البساط وتقدم ناحيتهم، فوقفوا وهم ينظرون إليه متعجبين. فتحدث ثامر معهم واعتذر لهم عما فعله، وقال لهم: لقد كنت مضطرا لفعل ذلك، فقد كانت أمي مريضة، وكان ينبغي علي العودة إليها بسرعة، وكنت أخشى أن أخبركم فترفضون مساعدتي. فقال كبيرهم: لقد بحثنا عنك كثيرا، لكن يبدو أنك لست سيئا كما ظننا. تفضل واجلس لتستريح وتأخذ واجبك، وسنعيدك إلى أرضك على البساط. فقال لهم: أريد أن أذهب إلى كوخ العجوز أولا، فعندي أمر هام أريدها أن تساعدني فيه. فقالوا له: هيا بنا سنأتي معك، ولن نتركك حتى تعود إلى أرضك مرة أخرى، فمن دون البساط لن تستطيع الرجوع إلى أرضك. ذهبوا معا إلى كوخ العجوز، وجلس ثامر أمامها، فقالت له: كنت أعلم أنك ستعود، أخبرني ماذا بك. فقص عليها ما حدث، وأن أمير الجن خطف زوجته. فقالت: لن تستطيع أن تعيدها بسهولة، ويجب عليك أن تقضي على هذا الجن حتى لا يعود إليك مرة أخرى، وهذا الأمر صعب جدا،
ومكان قصره بعيدا عن هنا. فرد أحد الفتيان وقال: يمكننا أن نذهب معه على البساط ونساعده في الوصول إلى القصر. فقالت العجوز: ليس الأمر في الوصول إلى القصر، بل في الدخول إليه وتخليص الأميرة. ثم صفقت العجوز بيديها، فظهرت أمامها قارورة سحرية دائرية وشفافة. فرفعت العجوز يدها وتمتمت بكلام غير مفهوم، فظهر القصر أمامها وحوله هالة سوداء، وظهرت الأميرة وهي محبوسة داخل غرفة مظلمة ومقيدة من يديها. فقالت العجوز: يمكنني أن أساعدكم في دخول القصر، وسأعطيكم هذه القارورة، فستمكنكم من عبور الهالة السوداء. ولكن عليكم الحذر، فهذا أمير الجن وليس جني ضعيف، ولو تمكن منكم لا أعلم ماذا سيفعل. فقال ثامر: لا تخافي، سوف أدخل وحدي وسأتمكن من إنقاذها. أخذ ثامر القارورة من العجوز وذهب مع الفتيان إلى بيتهم، وركبوا جميعا على البساط وطار بهم عاليا، وأمروا البساط أن يذهب بهم إلى قصر أمير الجن. في هذا الوقت دخل الجني على الأميرة في غرفتها المظلمة، وكانت مقيدة من يديها. فقال لها الجني: هذه المرة لن تهربي، سأجعل منك ملكة للجن جميعا، شئت أم أبيت. نظرت إليه بغضب وقالت: لن أتزوجك أبدا مهما فعلت. فضحك الجني بسخرية وقال لها: عليك أن تفكري، إما الزواج مني وإما أن تظلي هنا حتى تموتي. ثم تركها وخرج. وصل ثامر مع الفتيان الثلاثة بالقرب من القصر، وقال ثامر لهم: سأدخل وحدي، فلن أعرضكم للخطر معي، انتظروني هنا حتى أعود. تحرك ثامر وحده متجها نحو القصر، وعندما وصل ناحيته كان يحمل القارورة في كيس من القماش، وعندما هم لإخراجها سقط الكيس من يده، وظهر أمامه الجني وعلى وجهه الغضب. قال لثامر: كنت أعلم بأنك ستأتي، وأنتظرك من الصباح حتى تصل إلى هنا، وأعلم أن معك 3 فتيان ينتظرونك بعيدا. فقال له ثامر: أريد زوجتي فهي تحبني ولا ترغب في العيش معك، ورفضت الزواج منك مرات عديدة. فضحك الجني بسخرية وقال له: هل أنت مجنون أيها الفتى؟ هل يمكنك أن تأخذ شيئا رغما عني؟ أنت إنسي ضعيف ولا تقدر على مواجهتي، ويمكنني الآن أن أقتلك في لحظة واحدة، لكنني لن أفعل الآن، فأنا أستمتع باللعب معك، وستغضب الأميرة لو علمت أني قتلتك. اسمع يا فتى، هذه آخر مرة أريد أن أراك فيها، وسأرسلك إلى أرض بعيدة لتفكر في أمرك وتعود إلى صوابك، ولو عدت إلى هنا مرة أخرى سأقتلك ولن أرحمك. أما الفتيان ال3 الذين يساعدوك بألعابهم سأذهب إليهم بعد أن أنتهي من أمرك. التفت ثامر خلفه وحاول أن يصل إلى القارورة، لكن الجني رفع ذراعيه فانطلقت ريح قوية أخذ الثامر وطارت به في السماء. ثم ذهب إلى الفتيان ال3 فوجدهم يجلسون تحت شجرة، وعندما شاهدوه أمامهم تجمدوا في أماكنهم ولم يستطيعوا النطق. فقال لهم: أنتم أطفال صغار، ولن أعاقبكم عقابا قاسيا، سأكتفي بأخذ ألعابكم الجميلة التي تساعدونه بها، وسأترككم ترحلون مشيا على الأقدام، إما أن تعيشوا أو تموتوا. وصرخ فيهم: هيا ارحلوا. فأسرعوا بالجري، وتركوا بساطهم وحذاءهم والقبعة على الأرض، وفروا هاربين. فأخذهم الجني وعاد إلى قصره، ودخل بهم على الأميرة وقال لها: لقد طار حبيبك بعيدا ولن يعود مرة أخرى، فهذه الأشياء التي كانت تساعده في العودة أصبحت ملكي. وظل يضحك بسخرية، والأميرة تنظر إليه وهي حزينة وتبكي. أما ثامر فوجد نفسه في صحراء شاسعة ليس لها بداية من نهاية، ولا يوجد بها بشر ولا حيوان. فذهب ناحية شجرة وجلس تحتها وهو حزين ويبكي، ثم رفع يديه إلى السماء وقال: يا رب،
لم يعد لدي حيلة ولا أملك من أمري شيء. يا رب، أنت نصير كل ضعيف ومظلوم. يا ربي، إن كنت أخطأت فاغفر لي، وقف بجواري وأنقذني مما أنا فيه. وإن كنت ذهبت إلى أرض الجن فهذا من أجل أمي. اللهم أعدني إليها وأنقذ زوجتي من هذا الجن المغرور، فأنت القادر على كل شيء. وظل ثامر يدعو ربه ويبكي حتى نام. وأثناء نومه شاهد رجل عجوز بلحية بيضاء يقف أمامه ويبتسم، وقال له: لا تخف يا ثامر، أنت شاب طيب، وبفضل برك بأمك ستنجو مما أنت فيه. خذ هذا الخاتم وارتديه في يدك، وعندما تفركه سينقلك إلى أي مكان تريده. واذهب إلى قصر الجني المغرور، وارفع هذا الخاتم في وجهه وقل: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. ثم اقرأ آية الكرسي، وسأخبرك ببعض آيات أخرى. اقرأها أثناء مواجهتك له، وتثبت ولا تخف، وستقضي عليه بأمر الله وتعود إلى أمك. نهض ثامر من نومه ونظر حوله فلم يجد أحد، لكنه نظر في يده فوجد خاتما لونه أخضر يشع نورا جميلا، ثم قال: هل هذا حلم أم حقيقة؟ ثم فرك الخاتم بيده فوجد نفسه في لمح البصر أمام قصر الجني، فدخل القصر وهو يمشي بخطوات ثابتة وقوية، وهو يبحث عن الجني حتى وجده يقف في ساحة القصر، وقد تغيرت ملامحه وظهر على وجهه الخوف، وقد جمع عددا كبيرا من أعوانه حوله. فرفع ثامر الخاتم في وجهه وقال: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. فبدأ الجن الذي حوله يختفي واحد تلو الآخر ويهرب. أما الجني فبدأ يتقدم بخطوات متخبطة ومهزوزة، فبدأ ثامر في قراءة آية الكرسي، وكلما قرأ كلمة كان الجني يرتعش ويصرخ ويحطم أي شيء بجواره، وتساقطت ملابسه وجلس على ركبتيه وهو يصيح: اصمت، لا تتكلم، سأقتلك. لكن ثامر لم يستمع له وأكمل قراءته. كان الخاتم يخرج منه ضوء أخضر كأنها نار تحرق الجني، فسقط على الأرض وبدأ يخرج منه دخان أسود كثيف حتى انتهى وتلاشى، وتحول جسده إلى دخان يتصاعد. وعندما علم ثامر أن الجني قد انتهى أسرع ليبحث عن غرفة الأميرة، فوجدها تخرج من غرفتها وهي تجري، فقد انفك قيدها بموت الجني، واحتضنت زوجها وهي سعيدة، فقال لها: هيا بنا نبحث بسرعة عن الفتيان الثلاثة. فأسرعوا ليبحثوا عنهم، وظلوا يجروا يمينا ويسارا فلم يجدوهم. فقالت الأميرة: لقد أخذ الجني منهم أشياءهم، وقد رأيتها معه، هيا بنا نعود إلى القصر، فقد تساعدنا هذه الأشياء على الوصول إليهم. فعاد معها إلى القصر، وبحثوا في غرفة الجن حتى وجدوهم، فركبوا البساط وأمروه أن يذهب بهم إلى الفتيان الثلاثة، فطار البساط بهم حتى وصل إليهم، ووجدوهم يمشون في الصحراء وقد أصابهم التعب الشديد، فذهب ناحيتهم ونادى عليهم وقال: لا تخافوا، لقد مات الجني. فرح الفتيان وسعدوا بالخبر، وأحسوا بالأمان بعد أن تملكهم الرعب والخوف، وجلسوا معا على البساط، وانطلق بهم عائدا إلى بيتهم. ولما وصلوا فرح الفتيان بالشاب وقالوا له: لقد أنقذتنا من الموت، فقد كنا هالكين لا محالة. فقال لهم: الحمد لله الذي أنقذنا جميعا مما نحن فيه. ثم طلب منهم البساط ليعود إلى أمه وسيعيده لهم، فقالوا له: هذه هدية منا لك، فأنت تستحق كل الخير، اذهب به ولا تعيده، فيكفينا الطبع والحذاء ولن نختلف عليهم، فلا طمع بعد اليوم، سيكون ملكنا جميعا. ثم ودعوا بعضهم، وركب ثامر مع زوجته
وانطلق في السماء عائدا إلى بيته وهو سعيد ومسرور. ولما وصل إلى البيت استقبلته أمه بفرح وسعادة، وقص عليها ما حدث وقال لها: بفضل دعواتك يا أمي أنقذني الله من الموت أنا وزوجتي، وقد مات الجني ولم يعد هناك شيء يهددنا بعد اليوم. الحكمة من القصة: عندما تتقطع بك السبل وتغلق أمامك الأبواب، فاعلم أن باب الله مفتوح لا يغلق. من وصل معنا إلى نهاية القصة اترك لنا رسالة في التعليقات من أي بلد تشاهدنا، وإلى اللقاء في القصة القادمة.